هو دوات بكتيريا، وانا بعمل وجبات. انا بخاف على الوطن ده، ولازم كلنا يبقى عندنا نفس الخوف، وكلنا يبقى عندنا نفس الخوف. لازم تخاف على وطنك. اديك شايف اللي حواليك بيحصل، كل شويه بيحصل كارثه في بلد، كل شويه بيحصل حاجه في بلد. خدوا بالكم، احنا عشان مرتاحين دلوقتي مش خايفين، لكن اي هزه هتجينا هندفع ثمنها. فانا بقول لكم انزلوا وشاركوا لان ده وقت.